كبير، حنا احلامنا كبيرة كما كيقولوا. الدولة بعد من يوصل 20 22 سنة يقدر يدخل الفلوس من ديك اللعب ديالو، يستثمروا. علاش؟ حيت حنا لو كنا توجهنا في الصغر ديالنا، كان بزاف الاخوان كانوا غادي ما نضيعوش مجموعة ديال السنوات. تطبيق واحد ديال الالعاب كيقدر انه يدخل المداخل ديال الميزانية ديال الدولة ديال المغرب كامل. السلام عليكم، عمر العسري. اليوم تم الانتخاب ديالنا رئيس ديال نادي اتحاد طنجة للالعاب الالكترونية. اليوم التاسيس ديالنا لهذا النادي كيجي اننا نقبوا على المواهب اللي كتلعب هذه الالعاب الالكترونية، وفي نفس الوقت ننظموا بطولات محليه ومشاركة في بطولات وطنية وجهويه، ولما لا دولية، تحت يعني اللواء ديال الجامعة الملكية للالعاب الالكترونية. اليوم جيت سعيد بالحضور ديالي في الجمع العام التأسيسي لنادي اتحاد طنجة للألعاب الإلكترونية. يعني الفكرة هذه واحد الفكرة اللي هي جديدة في المدينة ديالنا، وكنتمناو من الله عز وجل أنها تكون واحد فاتحة خير، وكنتمناو أن يعني أنه يتخلقوا نوادي كثيرة اللي تأطر الأطفال، خاصة فئة الأطفال في هذا المجال هذا، بحيث أنهم يطوروا اللعب ديالهم، أنهم يقدروا يستافدوا منه مستقبلا ويستثمروه، ما يبقاش غير اللعب وتضييع للوقت. وصراحة الفكرة عجبتنا، وكنتمنى من الله يوفق الجميع.